الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أول من نتحدث عنهم من الصحابة اليوم هو خالد بن قيس رضي الله عنه. كان من الخزرج من بني بياضة. والده قيس بن مالك ووالدته سلمى بنت حارثة، وزوجته أم الربيع التي رزق منها عبد الرحمن. وعند ابن إسحاق كان خالد من الصحابة 70 الذين حضروا بيعة العقبة الثانية. شهد بدرا وأحدا. والصحابي الثاني هو الحارث بن خزمة الأنصاري، كنيته أبو بشر. كان من الخزرج حلفاء بني عبد الأشهل. حضر الحارث بن خزمة بدرا وأحدا والخندق وسائر الغزوات مع النبي صلى الله عليه وسلم. آخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين إياس بن بكير. ورد في التاريخ أنه لما ضلت ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك طعن المنافقون فيه صلى الله عليه وسلم وقالوا إنه لا يعلم خبر ناقته فكيف يعلم أخبار السماء. ولما بلغت النبي صلى الله عليه وسلم مقالتهم قال إني لا أعلم إلا ما يخبرني الله به، ثم قال لقد أخبرني الله الآن بخبر الناقة إنها في شعب كذا من الوادي. يقول حضرة الخليفة لقد سبق ذكر هذا الحادث عند ذكر صحابي آخر أيضا، والصحابي الذي ذهب وبحث عن الناقة في المكان الذي أشار إليه صلى الله عليه وسلم وجاء بها هو الحارث بن خزمة. توفي في العام 40 من الهجرة في عهد خلافة سيدنا علي رضي الله عنه في المدينة، وكان عمره 67 عاما. والصحابي الآخر هو خنيس بن حذافة، كنيته أبو حذافة. وأمه ضعيفة بن حذيم، كان من بني سهم بن عمرو. أسلم قبل دخول الرسول صلى الله عليه وسلم دار الأرقم. كان خنيس أخا لعبد الله بن حذافة. كان من المسلمين الذين هاجروا إلى الحبشة في الهجرة الثانية. يعد خنيس من أوائل المهاجرين. لما هاجر إلى المدينة أقام عند رفاعة بن عبد المنذر، وآخى النبي صلى الله عليه وسلم بين خنيس وأبي عبس بن جبر. حضر خنيس بدرا.
كانت أم المؤمنين حفصة قبل زواجها من الرسول صلى الله عليه وسلم تحت خنيس. لقد ورد تفصيل ذلك في سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم كالآتي: كانت لسيدنا عمر بنت اسمها حفصة، وكانت زوجة لخنيس بن حذافة الذي كان صحابيا مخلصا شهد بدرا، وبعد عودته من بدر إلى المدينة مرض مرضا توفي على إثره. وبعد فترة قلق عمر جدا من أجل تزويج حفصة مرة أخرى، وكانت فوق 20 عاما تقريبا، فذهب عمر نتيجة بساطته الفطرية إلى عثمان بن عفان وقال له: لقد أصبحت بنتي حفصة أرملة، فهل لك رغبة في زواجها؟ فلم يستجب له عثمان. ثم ذهب عمر إلى أبي بكر وعرض عليه الزواج من بنته، ولكنه ظل صامتا ولم يجبه. فحزن عمر وتضايق جدا، وجاء حزينا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقص عليه الحكاية كلها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقلق، بإذن الله تعالى ستجد حفصة من هو خير من عثمان وأبي بكر، وسيجد عثمان زوجة أفضل من حفصة. ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينوي أن يتزوج من حفصة ويزوج بنته أم كلثوم من عثمان، وكان قد أخبر أبا بكر وعثمان بنيته هذه، ومن أجل ذلك لم يستجيب لعرض عمر رضي الله عنه. وبعد فترة زوج النبي صلى الله عليه وسلم بنته أم كلثوم من عثمان وقد مر ذكره، ثم بعد ذلك طلب من عمر يد حفصة، فماذا كان عمر يريد أكثر من ذلك؟ فما كان منه إلا أن قبل عرضه صلى الله عليه وسلم بمنتهى الفرحة. تزوج النبي صلى الله عليه وسلم حفصة في شعبان في العام 3 الهجري، وهكذا دخلت في حرم النبي صلى الله عليه وسلم. وبعد ذلك قال أبو بكر لعمر: لعلك ناقم علي ومتضايق مني، والواقع أنني كنت على علم بإرادة الرسول صلى الله عليه وسلم، ولكني لم أكن لأفشي سره صلى الله عليه وسلم، ولولا نيته صلى الله عليه وسلم الزواج من حفصة لتزوجتها بكل مسرة. ومن المصالح الخاصة في زواج الرسول صلى الله عليه وسلم من حفصة أنها كانت بنت عمر الذي كان يعد أفضل الصحابة جميعا بعد أبي بكر، وكان مقربا لدى الرسول صلى الله عليه وسلم، فارتأى الزواج من حفصة توطيدا للأواصر مع عمر، وأيضا تلافيا للصدمة التي كانت أصابت عمر وحفصة بموت خنيس بن حذافة المفاجئ. وفي رواية أن خنيس بن حذافة أصيب بجراح في غزوة أحد توفي إثرها في المدينة، فصلى النبي صلى الله عليه وسلم الجنازة عليه ودفنه في جنة البقيع بجنب عثمان بن مظعون.
والصحابي التالي ذكره هو حارثة بن نعمان، كنيته أبو عبد الله، كان أنصاريا من الخزرج من بني النجار، شهد بدرا وأحدا والخندق وسائر الغزوات مع النبي صلى الله عليه وسلم، كان من الصحابة الأجلاء، وأمه جعدة بنت عبيد. ومن أولاد حارثة عبد الله وعبد الرحمن وسودة وأم هشام، وأمهم تسمى أم خالد. وكان لحارثة أولاد آخرون منهم أم كلثوم، وكانت أمها من بني عبد الله بن غطفان، وأمة الله وأمها من بني جندع. ورد في رواية قصيرة أن حارثة بن النعمان مر بالرسول صلى الله عليه وسلم وجبريل جالس عنده، فقال جبريل: وعليكم السلام. ولكن جاء في هذه الرواية المفصلة عن ابن عباس أنه قال: مر حارثة بن النعمان على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه جبريل يناجيه، فلم يسلم، فقال جبريل: ما منعه أن يسلم؟ قال: إنه لو سلم لرددت عليه. ثم قال جبريل: أما إنه من 80. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما 80؟ قال: يفر الناس عنك غير 80 فيصبرون معك، رزقهم ورزق أولادهم على الله عز وجل في الجنة. فلما رجع حارثة وسلم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا سلمت حين مررت؟ قال: رأيت معك إنسانا فكرهت أن أقطع حديثك. قال: ورأيته؟ قال: نعم. قال: ذاك جبريل. وذكر تمام الخبر. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحترمه جدا. وكذلك روي عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عنه: كذلك البر كذلك البر، وكان أبر الناس بأمه. كان حارث بن النعمان قد ذهب بصره في آخر عمره، فاتخذ خيطا من مصلاه إلى باب حجرته، ووضع عنده مكتلا فيه تمر، فكان إذا جاءه المسكين يسأل أخذ من ذلك المكتل ثم بطرف الخيط حتى يناوله. وكان أهله يقولون له: نحن نكفيك، أي لماذا تتكلف إذ بصرك ليس صحيحا؟ فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: مناولة المسكين تقي ميتة السوء. كانت له منازل قرب منازل النبي صلى الله عليه وسلم، فكان كلما أحدث رسول الله صلى الله عليه وسلم أهلا تحول له حارثة عن منزل بعد منزل، حتى قال:
لقد استحييت من حارثة مما يتحول لنا عن منازله. وحين تزوج حضرة علي من حضرة فاطمة رضي الله عنها، قال له النبي صلى الله عليه وسلم: اطلب منزلا. فطلب علي منزلا فأصابه مستأخرا عن النبي صلى الله عليه وسلم قليلا، فبنى بها فيه. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم إليها فقال: إني أريد أن أحولك إلي، أي أسكن قريبا من بيتي. فقالت: فكلم حارث بن نعمان أن يتحول عني ويعطينا بيته. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد تحول حارث بن النعمان عنا حتى استحييت منه. فبلغ ذلك حارثة فتحول عنه. ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إنه بلغني أنك تحول فاطمة إليك، وهذه منازلي، وهي أسبق بيوت بني النجار إليك، وإنما أنا ومالي لله ولرسوله. والله يا رسول الله، للمال الذي تأخذ مني أحب إلي من المال الذي تدع. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدقت، بارك الله عليك. فحولها رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيت حارثة. قد بين ميرزا بشير أحمد بعض تفصيله في سيرة خاتم النبيين، فكتب: كان علي رضي الله عنه لا يزال يقيم في إحدى حجرات المسجد، ولكن الآن كان ضروريا أن يكون له بعد الزواج بيت منفصل يسكن به الزوجان. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ابحث عن مكان تسكنان به. فأمن علي بيتا مؤقتا وزفت إليه فاطمة. وفي ليلة الزفاف نفسها ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيتهما، ودعا بماء فتوضأ ثم أفرغه على علي وفاطمة، فقال: اللهم بارك فيهما وبارك عليهما وبارك لهما في نسلهما. أي دعا للبركة في علاقتهم الشخصية وفي علاقاتهما مع الأقرباء ومع المجتمع جميعا، وللبركة في نسلهما أيضا. ثم ترك الزوجين وعاد. ثم ذهب النبي صلى الله عليه وسلم في أحد الأيام إلى بيت فاطمة، فقالت للنبي صلى الله عليه وسلم: إن لحارث بن النعمان الأنصاري منازل، فقل له يخلي أحد منازله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد ترك لنا عدة بيوت سلفا، لذا أستحي الآن من أن أطلب منه. فبلغ ذلك حارثة فأسرع إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، إن مالي كله لرسول الله، ووالله المال الذي تأخذ مني أحب إلي من المال الذي تدع. ثم خلى هذا الصحابي المخلص أحد بيوته، فجاء علي وفاطمة وأقاما فيه. عن عائشة رضي الله عنها قالت:
لما كان يوم حنين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ينظركم الليلة؟ فقام حارث بن النعمان قياما بطيئا، وكان من أمره ألا يسرع في شيء من أمر الدنيا. فقال بعض الصحابة على هذا البطء: يا رسول الله، حارث أفسده الحياء. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا أفسده الحياء، لو قلتم أصلحه الحياء لصدقتم. توفي حارث بن النعمان في عهد الأمير معاوية. والصحابي التالي هو بشير بن سعد رضي الله عنه، كنيته أبو النعمان، وأبوه سعد بن ثعلبة، وأخوه السماك بن سعد، وكان من قبيلة الخزرج، واسم أمه أنيس بن خليفة، واسم زوجاته عمرو بنت رواحة، وكان ممن يكتبون بالعربية في الجاهلية. حينها قلما كان يعلم الكتابة من العرب. شهد بيعة العقبة الثانية مع 70، وشهد مع النبي صلى الله عليه وسلم بدرا وأحدا والخندق والمشاهد كلها. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بشير بن سعد على سرية في 30 رجلا إلى بني مرة بفدك في شعبان سنة 7، فلقيهم المريون فقاتلوا قتالا شديدا. وقتل بشير قتالا شديدا حتى ضرب كعبه، وقيل قد استشهد، فتركه الأعداء ظانين أنه مات. فلما أمسى تحامل إلى فدك، فأقام عند يهودي بها أياما، ثم رجع إلى المدينة. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بشير بن سعد في شوال عام 7 من الهجرة في 300 إلى يمن وجبار بين فدك ووادي القرى، وكان بها ناس من غطفان قد تجمعوا مع عيينة بن حصن الفزاري، فلقيهم بشير ففض جمعهم وظفر بهم وقتل وسبى وغنم. أقول: كان هؤلاء الناس يجتمعون للقتال وإلحاق الضرر، لذا كانت تتخذ ضدهم إجراءات صارمة لوقاية المسلمين، ولم يكن الهدف نهب الأموال أو القتل. وكما قلت في الخطبة الماضية أن النبي صلى الله عليه وسلم أبدى سخطه الشديد على هجوم غير مبرر قام به المسلمون، وزجرهم بشدة على خوضهم القتال. عن النعمان بن بشير أن أباه أتى به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني نحلت ابني هذا غلاما. فقال: أكل ولدك نحلت مثله؟ قال: لا. قال: فارجعه. وفي رواية أن بشير بن النعمان قال: أعطاني أبي عطية، فقالت عمرة بنت رواحة: لا أرضى حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني أعطيت ابني من عمرة بنت رواحة عطية، فأمرتني أن أشهدك يا رسول الله. قال: أعطيت سائر ولدك مثل هذا؟ قال: لا. قال: فاتقوا الله واعدلوا بين أولادكم،
قال: فرجع فرد عطيته. وفي رواية صحيح مسلم قال: لا تشهدني إذن، فإني لا أشهد على جور. لقد شرح سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه هذه المسألة أو هذا النوع من الهبة شرحا جميلا يمثل تعليما جميلا لنا، فقال: أرى أن قول النبي صلى الله عليه وسلم هذا يتعلق بأشياء هامة ولا يتعلق بأمور أو أشياء بسيطة. فمثلا إذا كنا نأكل موزا يمكن أن نعطي شيئا منه ولدا يكون أمامنا في تلك اللحظة ويحرم منه ولد آخر. لقد ضرب في الأحاديث مثل الحصان أو المال أو العبد. باختصار، كان هناك شيء ثمين قال النبي صلى الله عليه وسلم عنه لأحد الأشخاص: أعط سائر أولادك حصانا مثله، وإلا فلا تعطيه أحدا منهم. والسبب وراء قوله هو أن الحصان كان شيئا غاليا جدا عند العرب، وإذا كان الكلام عن العبد فالعبد أيضا كان يعد عندهم عقارا، وإذا كان المراد هو المال فالمال أيضا شيء جدير بالاعتداد به. إذن فقد نهي عن إهداء شيء ثمين لأحد الأولاد دون غيره، والمعلوم أن الحصان كان يعد شيئا ثمينا عند العرب. أقول: إذن الأمر يتعلق بالأشياء الثمينة التي يمكن بسببها أن تنشأ الضغينة بين الأولاد، فإذا أعطاها المرء أحد أولاده ولم يعطيها الآخرين فيمكن أن يحدث هذا التصرف نزاعا أو عداوة في قلوبهم ضد بعضهم بعضا. يتابع المصلح الموعود رضي الله عنه قائلا: إذن الأمر لا يتعلق بأشياء بسيطة. فمثلا لو ذهبنا إلى السوق ورافقنا أحد أبنائنا واشترينا له قماشا للمعطف، فهذا جائز تماما، ولا يقال هنا أنه لا يجوز أن نشتري له قماشا ما لم نشتري قماشا مثله لبقية الأولاد. ففي بعض الأحيان تأتيني هدية ويكون معي طفل فيطلبها مني فأعطيه إياها، ولكن هذا لا يعني أنني أحرم بقية الأولاد، بل يكون في بالي أنه إذا أتت هدية أخرى سأعطيها غيره. فهذا الأمر لا يتعلق بأشياء بسيطة وصغيرة، بل يتعلق بأشياء كبيرة وغالية. لو تم التمييز بين الأولاد في إعطائها إياهم يمكن أن يحدث ذلك بغضا وعنادا في قلوبهم تجاه بعضهم بعضا. إن من عادتي أنه كلما كبر أحد أولادي أعطيته شيئا من الأراضي ليتمكن بسببها من الاشتراك في نظام الوصية ويدفع تبرع الوصية، ولكن هذا لا يعني أنني أحرم الآخرين، بل يكون في بالي أنه عندما يبلغ الآخرون سن الرشد سأعطيهم أيضا نصيبهم. باختصار، الأمر يخص عقارا يحتل أهمية خاصة، وإذا أهدى المرء أحد الأولاد ما يمكن أن يحدث البغض في قلوب الآخرين فقد أمره القرآن الكريم والنبي صلى الله عليه وسلم أن يرجعه. كذلك يجب على الورثة أن ينقذوه من الإثم. ذات مرة عرض السيد مفتي قضية الهبة على سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه، فقال في الجواب: يجب أن نرى بهذا الشأن حكم القرآن الكريم عن تقسيم العقار. لم يذكر القرآن الكريم هذا النوع من الهبة، بل ذكر الإرث، وقد حددت فيه حقوق المستحقين كلهم. في بعض الأحيان يقسم الناس عقاراتهم ولا ينتبهون إلى هذه الأمور،
فترفع القضايا وتنشأ النزاعات بينهم. يتابع المصلح الموعود رضي الله عنه قائلا: لا يمكن إجراء أي تغيير في حصص حددها القرآن الكريم. ولنرى أيضا ما الحكمة وراء هذه الأحكام، ولماذا يجب أن يعطى الأولاد الذكور كلهم نصيبا متساويا، ولماذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم أحد الآباء أن يعطي حصانا لجميع أولاده مثل الذي أعطاه أحدهم، وإلا يستعيده ممن أعطاه. الحكمة هي أنه كما يجب على الأولاد طاعة الوالدين، كذلك يجب على الوالدين أيضا أن يعاملوا الأولاد ويحبوهم على قدم المساواة. ولكن إذا خالف الوالدان هذا الأمر واختاروا الانحياز ومالوا إلى أحد منهم، فمن الممكن أن لا ينحرف الأولاد عن أداء واجبهم، بل يستمروا في أداء حقوق الوالدين، ولكن لن يشعروا بالبشاشة والسرور في أداء واجباتهم، أي خدمة والديهم، بل سيقومون بها حاسبين إياها غرامة عليهم، أي سيخدمون والديهم لأن الله تعالى أمرهم، ولن يخدموهم بطيب خاطرهم. يقول البعض أن هذا التصرف لبعض الناس يضر بالأولاد ويقضي على الحب بينهم وبين والديهم، لذا منع الإسلام من هذا التصرف. أما الوصية أو الهبة التي لا تكون بحق الأولاد بل تكون من أجل الدين فمسموح بها. يمكنكم أن تهدوا أو توصوا بحق الآخرين ما عدا الأولاد والورثة الشرعيين، لأن من يفعل ذلك يحرم نفسه أيضا من تلك العقارات، ولا يضر الأولاد فقط بل يضر نفسه أيضا. ولأن الإنفاق يكون في سبيل الله، لذا لا يستاء منه الأولاد أيضا. أما إذا أهدى أو أوصى بحق أحد الأولاد فهذا غير جائز. هناك أمر هام جدير بالفهم، وهو أن هناك مسؤولية مؤقتة يكون أداؤها ضروريا، ومثال ذلك أن يكون لأحدكم 4 أولاد فينفق على الأكبر منهم لدراسته إلى الماجستير، بينما يكون صغار دارسين في صفوف دونها، وفي هذه الأثناء يصبح المرء عاطلا عن العمل أو يتراجع دخله وتتوقف دراسة الأولاد الصغار. ففي هذه الحال لا يمكن القول بأنه فضل الولد الأكبر على الآخرين، بل هذه الظروف كانت وليدة صدفة، بينما كان الرجل ناويا وساعيا ليعلم الأكبر أولا ويعلم الآخرين بالترتيب إلى الماجستير أو إلى ما شاءوا. فهذا يعني أنه أدى مسؤوليته بحسب الحاجة المؤقتة، وكانت نيته حسنة، وكان في باله أن يقوم بالواجب الحالي وسيقوم بالواجب كذلك في المستقبل. ولكن ظروفه تغيرت ولم يتمكن من تحقيق أمنيته، لكنه على عكس ذلك إذا أعطى أكبر أولاده بعد زواجه 2000 روبية ليبدأ بها التجارة، ولم يقدم شيئا لأولاده الآخرين بعد زواجهم وإنجابهم، فهذا تفضيل لأحد على الآخر وهو لا يجوز. على كل حال، هذه المسألة الفقهية عن الهبة أو العقار الخاص، ويجب أن يضعها الجميع في الحسبان عند تقسيم الإرث أو الهبة أو الوصية. تقول ابنة الصحابي حضرة بشير بن سعد الذي أذكره: أرسلتني والدتي عمرو بنت رواحة بجفنة تمر عجوة في ثوبها، فقالت: يا بنية، اذهبي إلى أبيك بشير بن سعد وخالك عبد الله بن رواحة بغدائهما. فانطلقت حتى أتت الخندق، فوجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم في أصحابه وأنا ألتمسهما، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعالي يا بنية، ما هذا معك؟ قلت: بعثتني أمي إلى أبي وخالي بغدائهما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هاتيه. فأعطيته فأخذه في كفي، ثم أمر بثوب فبسط له، وجاء بالتمر فنشره عليه فوق الثوب، فقال لرجل: نادي بأهل الخندق
أن هلموا إلى الغداء، فاجتمع أهل الخندق عليه يأكلون منه، حتى صدر أهل الخندق وإنه ليفيض من أطراف الثوب لما وضعت فيه بركة. اشترك حضرة بشير رضي الله عنه مع خالد بن الوليد في معركة عين التمر في عهد سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه في عام 12 الهجري، واستشهد فيها. وعين التمر مكان قرب الكوفة قد فتحه المسلمون في عهد أبي بكر رضي الله عنه. حين انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرة القضاء في ذي القعدة من العام 7 من الهجرة، أرسل السلاح قبله بإشراف حضرة بشير بن سعد رضي الله عنه. وتفصيل عمرة القضاء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يقدر في الحديبية على العمرة، وكان من شروط الصلح أن يأتي في العام القادم ويعتمر ويقيم في مكة 3 أيام. وبحسب هذا الشرط عزم النبي صلى الله عليه وسلم على الرحيل إلى مكة قصد العمرة في ذي القعدة من عام 7 الهجري. وأعلن أن الذين كانوا معه في صلح الحديبية في العام الماضي كلهم سيخرجون معه، فنال كلهم هذا الشرف إلا الذين ماتوا منهم أو كانوا استشهدوا في خيبر. هنا ينشأ سؤال مفاده أية حاجة دعت لإرسال السلاح قبله، وجواب ذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما لم يكن يثق بعهد كفار مكة، لذا أخذ معه السلاح قدر المستطاع وخرج مستعدا للحرب إذا فرضت عليه. وعند الانطلاق من المدينة أمر عليها أبا ذر الغفاري، وانطلق مع 2000 مسلم إلى مكة، وكان 100 منهم يركبون الخيول، وكانت معه 60 جملا للقربان. فلما علم أهل مكة أن النبي صلى الله عليه وسلم قادم إلى مكة مع السلاح ومستعدا للحرب قلقوا جدا، فأرسلوا بعض الأشخاص إلى مرة الزهران لتحري الحقائق، فقابلوا محمد بن مسلمة الذي كان مشرفا على الفرسان، فطمأنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم سيدخل مكة دون سلاح بحسب شروط الصلح، فاطمأنوا بذلك. فلما وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى موضع يأجج الواقع على بعد 8 أميال من مكة، ألقى السلاح واحدة بحمايتها إلى بعض الصحابة بإشراف بشير بن سعد، ولم يأخذ معه غير السيف، وتقدم مع الصحابة إلى الحرم ملبيا. يقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين دخل حرم الكعبة بالذات تغيب رجال من أشراف الكفار أن ينظروا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم غيظا وحنقا ونفاسة وحسدا، وخرجوا إلى الجبال لعدم تحملهم رؤية المسلمين يطوفون. وبعض الكفار اجتمعوا في دار الندوة وأخذوا ينظرون إلى هؤلاء المسلمين المنتشين بالإيمان بالتوحيد والرسالة، وقالوا فيما بينهم: كيف يطوف المسلمون وقد وهنتهم حمى يثرب والمجاعة، وهم رجال نحاف جدا. وحين وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المسجد الحرام اضطجع بردائه وأخرج عضده اليمنى، ثم قال: رحم الله امرأ أراهم اليوم من نفسه قوة. فقد وصله كلام الكفار عن الصحابة أنهم ضعفاء، فقال للصحابة: أروهم قوتكم بحيث لا تبدو أجسامكم نحيفة بل تبدو قوية، وتتراءى لهم أكتافكم عريضة.
ثم قام بالرمل مع الصحابة في الأشواط الثلاثة الأولى، حيث طافوا بهز أكتافهم جيدا إظهارا للجلد، وهذه سنة جارية إلى اليوم وستدوم إلى يوم القيامة، حيث كل طائف يرمل في الأشواط الثلاثة الأولى. كم عمرة قام بها النبي صلى الله عليه وسلم؟ فعن ذلك حديث في البخاري، يقول الراوي: سألت أنسا: كم اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: 4، عمرة الحديبية في ذي القعدة حيث صده المشركون. يقول حضرته: إذ صحيح أنه لم يقدر على العمرة، لكن البعض يعدونه عمرة لأنه ذبح القرابين وحلق الرؤوس. وعمرة من العام المقبل في ذي القعدة حيث صالحهم، وعمرة الجعرانة إذ قسم غنيمة أراه حنين. قلت: كم حج؟ قال: 1. وكان قد اعتمر مع الحج أيضا، لذا يقول البعض إنه قام ب4 عمر، وبعضهم يقولون 2. كان بشير بن سعد أول من بايع على يد سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه يوم سقيف بني ساعدة. ما هي سقيف بني ساعدة؟ فقد ورد عن ذلك أنها كانت حجرة أو مكان كان يجلس فيه رجال الخزرج بحسب العادة السائدة يوم ذاك، وهناك عقدت جلسة لخلافة النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته، فأخبر بذلك عمر رضي الله عنه أيضا، وقيل له إلى جانب ذلك إن هناك احتمالا لحدوث فتنة بسبب المنافقين والأنصار، فجاء سيدنا عمر رضي الله عنه برفقة أبي بكر الصديق رضي الله عنه إلى سقيفة بني ساعدة، وعلم بعد الوصول إلى هناك أن الخزرج يدعون الخلافة والأوس يعارضونهم، وكلتا القبيلتين من أنصار المدينة. في هذا الوضع ذكر أحد الأنصار قول النبي صلى الله عليه وسلم: الأئمة من قريش، فهذا القول رسخ في قلوب أكثر الحضور هناك. تخلى الأنصار عن موقفهم وبايع الجميع أبا بكر خليفة. مع كل ذلك ظل أبو بكر الصديق رضي الله عنه يعلن ل3 أيام: أيها الناس، أنتم أحرار في إقرار البيعة التي تمت في سقيف بني ساعدة أو رفضها، فليخبر من كان لديه اعتراض، ولكن لم يعترض أحد. هذا ما وجدناه بشكل مختصر في كتاب الدكتور حميد الله، إلا أنه ورد تفصيل هذا الأمر كالتالي: وبينما كانت الاجتماعات والنقاشات تدور بين الصحابة، وكان المنافقون يحرضون الأنصار، إذ وصل أبو بكر الصديق وعمر رضي الله عنهما، فقدم الأنصار موقفهم أمامهما، وأبدأ أبو بكر الصديق رضي الله عنه رأيه أيضا. ويتضح من كل ذلك أن الأنصار والمهاجرين كلهم كانوا يفكرون في مصلحة الإسلام، لعل المنافقين كانوا يفكرون في إثارة الفتنة، أما المؤمنون من الأنصار فكانوا يفكرون في مصلحة الإسلام المتمثلة في ضرورة إقامة الخلافة أو الإمامة، سواء كان الخليفة أو الإمام من الأنصار أو من المهاجرين. فالأمر الذي كانوا يرغبون فيه هو أنهم كانوا يريدون الخلافة بعد النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يكونوا يريدون أن يقضوا يوما بدون الجماعة والأمير. فكان هناك رأي أن يكون الأمير من الأنصار، ورأي آخر أن يكون هذا الأمير من المهاجرين، لأن العرب لن يقبلوا سيادة غيرهم. وإضافة إلى ذلك كان هناك رأي ثالث، وهو أن يكون أمير من الأنصار وأمير من قريش. وهنا قال المهاجرون للأنصار
أنه يجب أن يكون الإمام من قريش، وأيدوا موقفهم بقول النبي صلى الله عليه وسلم الذي هو النبوءة عن إمامة قريش، وقد سبق ذكره، وهو الأئمة من قريش. وهنا خاطب أبو عبيدة بن الجراح الأنصار وقال: يا معشر الأنصار، إنكم أول من نصر وآزر، فلا تكونوا أول من بدل وغير، بحيث تقولون منا الأمير أو تقولون منا أمير ومنكم أمير. لقد تأثر الأنصار بهذه الرسالة، فوقف منهم بشير بن سعد الذي نحن بصدد ذكره الآن، فخاطب الأنصار قائلا: يا معشر الأنصار، إنا والله لئن كنا أولي فضيلة في جهاد المشركين وسابقة في هذا الدين، ما أردنا به إلا رضا ربنا وطاعة نبينا في الكدح لأنفسنا، فما ينبغي لنا أن نستطيل على الناس بذلك، ولا نبتغي به من الدنيا عرضا، فإن الله ولي المنة علينا بذلك. ألا إن محمدا صلى الله عليه وسلم كان من قريش، وقومه أحق به وأولى. وأيم الله لا يراني الله أنازعهم هذا الأمر أبدا، فاتقوا الله ولا تخالفوهم ولا تنازعوهم. وبعد كل هذا وقف حباب بن المنذر وأخذ يذكر فضل الأنصار، ولكن عمر رضي الله عنه قد احتوى الموقف. إنني أختصر القصة. وأخذ بيد أبي بكر رضي الله عنه وقال: أبسط يدك أبايعك. فبايع عمر أبا بكر وقال له: يا أبا بكر، لقد أمرك رسول الله صلى الله عليه وسلم فصليت بالناس، فأنت أحق الناس بهذا الأمر، وأنت خليفة الله، فنبايعك لأنك أحب إلى النبي صلى الله عليه وسلم منا جميعا. ثم بايع أبو عبيدة بن الجراح بعد عمر، وبعد ذلك بايع بشير بن سعد من الأنصار فورا، ثم بايع زيد بن ثابت الأنصاري، فأمسك بيد أبي بكر وخاطب الأنصار وحثهم على بيعة أبي بكر، فبايع الأنصار أبا بكر. وعرفت هذه البيعة في التراث الإسلامي ببيعة السقيفة أو البيعة الخاصة. عن أبي مسعود الأنصاري قال: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في مجلس سعد بن عبادة، فقال له بشير بن سعد: أمرنا الله تعالى أن نصلي عليك يا رسول الله، فكيف نصلي عليك؟ قال: فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى تمنينا أنه لم يسأله، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، والسلام كما قد علمتم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد.
والآن ينتهي ذكر صحابة اليوم، وهنا أدعوكم للدعاء لأمر حدث في بنغلاديش، حيث كانت استعدادات الجلسة على قدم وساق في مكان جديد في مدينة تدعى أحمد نغر. فقد أثار العلماء المزعومون ضجة كبيرة، حيث طالبوا الحكومة أولا بمنع الأحمديين من عقد الجلسة، فلما لم تقبل الحكومة طلبهم فقد اجتمعوا وهاجموا بيوت الأحمديين ومحلاتهم، فأحرقوا بيوتهم ونهبوا بعض محلاتهم، وأصيب بعض الأحمديين بجروح. فادعوا الله تعالى أن يحسن أوضاع تلك المنطقة، وأن يمن على الجرحى بالصحة والعافية والشفاء الكامل، ويعوض خساراتهم، ويوفقهم لعقد الجلسة في الموعد الذي سيحددونه لاحقا. بعد صلاتي الجمعة والعصر سأصلي صلاة الغائب على السيدة صديقة بيغم من دنيابور باكستان، وهي والدة السيد لائق أحمد مشتاق رئيس المبلغين في أمريكا الجنوبية، وزوجة الشيخ مظفر أحمد، وتوفيت في 1 فبراير عن عمر يناهز 74 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. لقد دخلت الأحمدية في عائلتها بواسطة جدها السيد شيخ محمد سلطان، الذي بايع في عام 1897 لما كان عمره 24 عاما. تزوجت هذه السيدة في 29 من أغسطس عام 1964، وعاشت حياتها كاملة كزوجة مثالية، فقد أعالت عائلتها الكبيرة بكل جدارة رغم الدخل المحدود، بل وساهمت في تزويج إخوة زوجها وأخواته. كانت تفضل راحة الآخرين على راحتها، كانت مواظبة على الصلاة والصيام وعلى الدعاء، وكانت متواضعة واجتماعية وبسيطة ومهتمة برعاية الفقراء. كانت تواظب على تلاوة القرآن الكريم، فوفقت لتعليم قراءة القرآن الكريم لعدد من البنات الأحمديات وغير الأحمديات. حفظت إحدى بناتها وابنيها القرآن الكريم على حسابها بأخذ دروس خاصة من المقرئ، ثم أوقفت حياتهم. كانت محبة للقرآن الكريم، خدمت الجماعة في دنيابور بوصفها رئيسة اللجنة إماء الله وسكرتيرة المال والإشاعة. كانت على علاقة الحب والاحترام الوثيقة مع الخلافة، كانت منضمة إلى نظام الوصية. لقد تركت خلفها زوجها وبنتيها و5 ذكور، 2 منهم وقف حياتهما، وأحدهما كما ذكرت هو السيد لائق أحمد مشتاق، الذي وفق للخدمة كرئيس المبلغين في سورينام في أمريكا الجنوبية، ولم يستطع الذهاب إلى باكستان عند وفاة والدته. وابنها الآخر هو السيد محمد وليد أحمد داعية الجماعة، وهو يخدم في باكستان، زوج إحدى بنتيها السيد مظفر أحمد خالد أيضا داعية للجماعة، وهو يخدم في قسم الإصلاح والإرشاد المركزي في ربوة. غفر الله تعالى لها ورحمها ورفع درجاتها ووفق أولادها لمواصلة الحسنات التي كانت تكسبها، واستجاب الله دعواتها في حق أولادها، اللهم آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل